matin. يا جماعة نحب نقول لكم اللي الطقس مزيان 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 على الاخر على الاخر، donc profitez، اخرجوا اعملوا دوره قبل شقان الفطر. انا تعجبني ال vibe نتاع رمضان في تونس على الحكاية هذه والله، خاطر قبل شقان الفطر تخرج تشوف العباد، قضية ذوك نتاع اخر دقيقة قبل شقان الفطر، تاخذ حاجة حلوة، تمشي البحر، ال mood هذاك يعجبني على الاخر انا. Donc allez-y اليوم، خاطر ليه سخونة ولا هي باردة قبل ما تولي الطقس سخانه سخان. فاكروا قبل رمضان يجينا في الصيف الصيف، انا جاني في الصيف الصيف وقتها كنت صغيرة، وقتها عيد ميلادي نتفكر نعملوه في رمضان وكل.